السلام عليكم مشاهدي قناة خديجة بلوغ نيويورك. اليوم جبتكم ان شاء الله ناخذكم معايا في واحد الجولة رائعة. هي نفس مدينة فيلادلفيا ببنسلفانيا، ولكن هذا الفيديو انا كناخذكم على مكان رائع وما شاء الله حديقة من اجمل الحدائق اللي انا شفتها واكتشفتها في بنسلفانيا. ان شاء الله ناخذكم معايا، خليكم وفرجة ممتعة. ما شفتوا معايا المدخل ديال الحديقة، الاسم ديالها لونغوود جاردن، اللي هي أنشأها أسسها يعني هاد الشخص الفرنسي الأصل، الاسم ديالو بيير دوبون، اللي تولد في 1870 إن ديلاوير، يعني ديلاوير، وتولد بالولايات المتحدة الأمريكية. وعائلته نزحت من فرنسا إبان الحرب العالمية الأولى، وكانوا من أغلى العائلات الأمريكية منذ القرن التاسع عشر، وهو كان مولوع بزراعة الورد من سن 6 سنوات. وما شاء الله أنا مولوعة بهذا التاريخ، وبغيتكم تاخذوا معايا هذه الفكرة. بالنسبة للناس اللي كيتوجدوا بالولايات المتحدة الأمريكية ممكن يعني يمشيوا لهاد الحديقة، وغادي تعجبكم بزاف. حديقة رائعة بصراحة، اكتشفتها انا، دخلت غير كنقلب على جوجل، قلت علاش لي من نصورها ونشارك المشاهدين ديالي يشوفوا هاد الفيديو الرائع. هو نبذة تاريخية بصراحة عريقة، لها قصة تاريخية. بالنسبة لبيير دوبون هو فرنسي، وإن شاء الله خليكم معايا فرجة ممتعة. هو تولد بالولايات المتحدة، ولكن أبوه وجذوره فرنسية. فهذه الحديقة لها يعني معمار مأخوذ من فرنسا وإيطاليا. انتم غادي تشوفوا معايا الفيديو، فرجة ممتعة.
كيف ما شفتوا هذيك لا فونتين او النافوره يعني بالليل كتكون بالالوان. بصراحه هاد الحديقه كان خاصها يومين او 3 ايام يلا تكملوها، احنا ما قدرناش نكملوها بزاف. يعني الفيديو عندي يعني على مرتين، يعني في تتمه للفيديو ان شاء الله تكملوا معايا. بالنسبه لهاد النافوره حتى هي كان بداها غير في الاول بحاجه بسيطه، وبقى ما شاء الله بيغ ديبون يعني كان عبقري بصراحه، طور هاد الحديقه اللي ولات يعني مشهوره وعلى الطراز الايطالي كيف ما كتشوفوا، والفرنسي في البناء ديالها. والبيت اللي كانوا عايشين فيه دخلنا ليه واحد الجناح يعني قديم من 1800، سبحان الله خلوه كيف ما هو وبناو غير واحد الجناح اخر. يعني الجناح القديم كيف ما كتشوفوا بالاواني ديالهم اللي كانوا كيستخدموها، غادي تشوفوا معايا الصور غنشاركها معكم في الفيديو الثاني كيف ما كانوا عايشين سبحان الله. واللبس ديالهم تاريخ عريق بزاف، اللي بغى يستفد معايا خليكم معايا فرجة.
تعالي شوفي هنا كما في